السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمس كنا في مباراة مصيرية للمنتخب الوطني الليبي أمام منتخب نين. صورت لكم الفلوق، صورت لكم اللحظات الصعبة جدا. مباراة مصيرية جدا. قبل ما ندخل الفيديو لايك واشتراك ويلا نبدأ. أول شيء دخلنا من بوابة الملعب وكانت الأجواء جد جميلة والكل يهتف ليبيا ليبيا. مباراة مصيرية لازم يربح فيها المنتخب حتى بهدف وحيد. وشوفوا الأجواء، الإحماءات للمنتخب الوطني وهذه هي أمامكم. والمنتخب البنيني والكل كان يهتف ليبيا ليبيا ويشجع لاعبين المنتخب حتى يجيبون، وكان فرصتهم في التأهل كبيرة جدا. هذا هو نشيد المنتخب الوطني والكل يقول الشوط الأول وبدأت الهجمات وبدأ الضغط، ولكن للأسف انتهى الشوط الأول بالتعادل السلبي. بدأت المباراة من جديد والكل يستنى في هذا الهدف الوحيد. الكل يستنى متى بيجي هذا الهدف والكل على أعصابه. مرت الدقائق حتى وصلت الدقيقة 70. من دقيقة 70 بدأ المنتخب يهاجم وبدأ المنتخب يريد هذا الهدف. جاء الكثير من الفرص للمنتخب الليبي ولكن للأسف ضيعوهم. ونحن الآن في آخر 10 دقائق ورواندا متقدمة على نيجيريا 2-1. فماذا سيحصل؟ الكل أعصابه مشحونة وكل يبي الفوز والتأهل، ولكن انتهت المباراة ولم نتأهل ولا بنين تأهلت. انتهت المباراة بخيبة جديدة. انتهت المباراة بعدم تأهلنا إلى كأس المغرب 2025. للأسف هذه ليبيا، إن شاء الله تتطور وتصبح أفضل، وإن شاء الله نحن قادمون.